عشاق البطاطا فريت، جبت لكم الباكستاني الاشهر في اسيا. التخصص ديالو الفريت. شوفوا معايا الطريقة هذه، شوف شوف تيدير مع الطحين واقيلا هذيك الطحين، وتيشوفوا الطريقة ديالو باش تشهر. ولكن راه واحد الفريت راه تتشهي الاخوان، والله الا انا شفت الفيديو الصراحة كتشهي. ما يغركمش المظهر، المظهر ما يغركمش الاخوان، الفريت عنده رقم واحد الصراحة. شوف كي محمرة، شوف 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 شوف، والله الا كتشهي بالله. تحياتي لكم، لا تحياتي لهذا الانسان هذا. شوف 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 داكشي المايونيز من الفوق. يلا يلا وقلت هادي كنتو عارفينها بالمايونيز، غيزيد يعطي للشباب ويفرح الشباب جايين فرحانين باش ياخذوا منه الفريت. شوف شحال من واحد تبارك الله، اطفال. والله الا شي طبيسيل بحال هذا خونا اللي يرزيني يا خويا، يزيد عاوتاني يعطي للشباب، كل واحد يدي النوبة ديالو غيمشي فرحان. ورانا شي طبيسيل بحال هذا عاوتاني، الصحة والراحة. ثم أدخل الجنة كل من يضع إعجابا واشتراكا ويستغفر الله في التعليقات. اللهم آمين.